لتحرير الساقية الحمراء ووادي الذهب البوليساريو محمد خداد من العاصمة الجزائرية أعلن استعداد الجبهة لبدء مفاوضات مع المغرب على أساس حق الصحراويين في تقرير المصير. التوصية واضحة، هو على أساس حل سياسي يضمن حق الشعب الصحراوي في تقرير المصير. نحن نتفاوض على هذا الأساس. معلن مشاهدينا الكرام في الاستوديو سيد أبي بشراي البشير ممثل جبهة البوليساريو بفرنسا. سيد أبي بشراي البشير، أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية الدعوة. ما الذي تعنيه بشكل واضح تصريحات البوليساريو على لسان سيد محمد خداد واستعداده للمفاوضات مع المغرب؟ بطبيعة الحال يعني تصريحات المنسق الصحراوي مع الأمم المتحدة يعني تندرج ضمن إطار الموقف الرسمي لجبهة البوليساريو المعبر عنه في بيان أمس تعقيبا على القرار 2351، والذي يؤكد التزام جبهة البوليساريو بالدعوة الملحة التي أعرب عنها مجلس الأمن الدولي خلال هذا القرار من أجل إطلاق المفاوضات المباشرة بين الطرفين. ولكن أيضا جبهة البوليساريو اعتنت بتحديد الإطار القانوني لهذا المسار التفاوضي الجديد، والإطار القانوني هو إطار الشرعية الدولية والإطار الذي يحكم القضية الصحراوية والذي يتأسس على ثنائية ثابتة منذ سنة 1975 إلى الآن. الجانب الأول هو وضع الإقليم من حيث أنه إقليم غير محكوم ذاتيا بصدد عملية تصفية استعمار. الجانب الثاني هو المتعلق بسيادة الشعب الصحراوي على تحديد الوضع النهائي للإقليم من خلال ممارسته لحقه في تقرير المصير وتنظيم استفتاء في هذه المنطقة. هذا الإطار هو الإطار الذي سوف نخوض فيه بكل إيجابية وبكل استعداد للمساهمة في حلحلة الوضع الذي يتحمل المغرب المسؤولية الكاملة إزاء عرقلته بسبب امتناعه عن السماح بالمفاوضات منذ ماي 2012 إلى اليوم. هذه ربما وجهة نظرك، خاصة أنه أطراف تتحدث حتى عن البعثة نفسها، لأن عمل البعثة تم عطل بشكل أو بآخر نظرا لصعوبة المهمة الموكولة لهذه البعثة. والآن المنسق الصحراوي مع قوة الأمم المتحدة لحفظ السلام يقول إن من المفترض أن تؤدي هذه المفاوضات سيد أبي بشراي البشير إلى الحرية والاستقلال الوطني. بطبيعة الحال، لأنه يعني مسار تصفية الاستعمار في الصحراء الغربية لا يمكن أن يشكل استثناء من كل مسارات تصفية الاستعمار على مدى التاريخ. فكل الشعوب التي مرت بنفس المسارات تمكنت من افتكاك حقوقها في الاستقلال على عكس وجهة نظر المغرب التي تقوم على حكم ذاتي في ظل سيادته. وجهة النظر المغربية يعني موجودة يعني منذ سنة 2007 إلى الآن 10 سنوات، وأثبت الزمن بأنها ولدت ميتة لسبب بسيط جدا، هو أنها تدخل في تناقض جوهري مع الإطار القانوني الذي تحدثت عنه سابقا، وهذا ما أكد عليه غالبية أعضاء مجلس الأمن الدولي أثناء المداولات الأخيرة. اللافت أنه بعد رفض شديد قررتم الانسحاب من منطقة الجرجرات. بالتأكيد يعني نحن لم ننسحب من الجرجرات، إنما أعدنا انتشار قواتنا في المنطقة لسبب بسيط، هو أنه جيش وطني مثل الجيش الصحراوي لا يمكن أن تطلب منه أن ينسحب من ترابه الوطني. نحن أعدنا انتشار قواتنا بعد أن حققنا الأهداف الثلاثة التي رسمناها منذ البداية. أولا هي إيقاف الطريق المعبد الذي كان المغرب ينوي تعبيده ما بين نقطة الجرجرات إلى الحدود الموريتانية، وهذا قد تم توقيفه. يعني إعطاء الانطباع للمجتمع الدولي ولمجلس الأمن الدولي وتوليد لديها القناعة الكافية بأنه وقف إطلاق النار وحالة السلم الحالية هي حالة هشة، وبأننا قاب قوسين أدنى من الدخول في انزلاق أمام التعطل الذي حصل على المسار التفاوضي. المسألة الثالثة هو أيضا التأكيد لمجلس الأمن الدولي القوى الدولية بأنه جبهة البوليساريو جادة في العودة للكفاح المسلح إذا اقتضى الأمر، وبأن لديها جيش قوي قادر على ربح رهان المواجهة العسكرية كما ربحها في فترات أخرى من النزاع. واليوم تقول أنها جادة في العودة للمفاوضات. أيضا أشكرك جزيلا شكر في الاستوديو سيد أبي بشراي البشير ممثل جبهة البوليساريو بفرنسا. شكرا. أهلا بك.